مساء الخير، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس، اموركم هانيه. مرحبا بكم في قناتكم، قناة ام كوثر للحلاقه والتجميل. كل عام وانتم بخير. اللي التحقت بيا نقولها مرحبا بك، امي، اختي ولا بنتي، نقولها مرحبا بك هنا عندي في قناتي. وما تنسوش تابونوا عندي في تيك توك، على حسابي على تيك توك والحسابي على انستغرام. مرحبا بكم. هبلتوني هبلتوني بصح هبالكم والله على شباب. قلتولي، سقسيتوني على واحد les mélanges، mélange راه يدور بزاف تيك توك، يدور بزاف، اللي هو 11 و 23 و 11 و 37. قلتولي ام كثر هضرينا عليه، قولينا كيفاش يجي، رانا خايفين ما يخرجش علينا، رانا خايفين. هذا mélange tout simplement يجي فوق الشعر normal، يعموها الصبغات، ولا يجي فوق ال orange، هي على حسب الدرجة. اذا كان شعرك foncé غادي يخرج لك شوية foncé، كان شوية clair يخرج لك شوية clair، ولا كنتي دايرة les mèches يخرج قدم ومهودين ثاني يخرج لك شباب. هو marron مايل العسلي، هو عسلي، قولي هو عسلي، جاي كيما موكا اللي راه جديد هذاك تاع دروك اللي خرجوه موكا، هو عسلي. وفي البنيات يقولوا له موكا، خرجوا له اسم جديد. هذا ما كان يكون شعرك حاجة الاولى قلنا يكون شعرك naturel، عمرك لا صبغتيه، غادي تخرج عليك هاد الصبغه اللي هي عسلي شابه بزاف، mélange ما بين العسلي والبني. Bon، غادي تخرج على شعرها مهود، دايرة les mèches مهود لها، غادي تخرج على شعرها orange ولا مخلط مزنجر بالالوان ثاني، هذيك تخرج لها شابه. يعني هاد la couleur ما تسحقي لا décapage لا والو، تحطيها directement فوق شعرك تخرج لك شابه وناجحة وصادقة. غادي ندير لكم اليوم mélange تاع ال 11 مع ال 23، ال 11 مع 23 اللي هي هياله، عفوا، اللي هي ال 23 مع ال 11 هياله. ال 23 غادي تحكمي علبة كاملة من ال 23 اللي هي اشقر جد جد فاتح رمادي، بالفرونسي blond extra clair cendré، علبة كاملة من هذه مع نصف ربع، ماشي ربع، parce que كون ديري الربع غادي تجيك مايلة للكحوليه، لل cendré، تروح لك الاشقر رمادي. ما غاديش تكثري، غادي ديري واحد قد الربع تاع ال tube تاعك، تحكمي ال tube تاعك ديري الربع تاعه. 11 هنا 11، شتي هذه هايلة، النصف هنايا غادي ديري نصف تاع الربع هنا، يعني هنا هذه نقولوا حنايا واحد 10 سنتيمتر ولا كيما هكا، غادي تحكمي هذه شوية وديريها، ما تكثريش بزاف. Bon، donc 30 volumes باينة، ولا شعرها فيها الشيب غادي تستعمل 20 volumes، بلا ما نقولها لكم à chaque fois، اللي فيها الشيب تستعمل 20 volumes. غادي ديري قارورة وربع، صاي، على حسب l'oxydant، على حسب الصبغه، على حسب l'oxydant غادي قارورة وربع. هذه هي. تخلطي ال 23، العلبة كاملة تاع 23 مع ربع تاع نصف ربع قلنا تاع هادي، تخلطيهم مع بعض عاد باش ديري l'oxydant. كي ديري l'oxydant 30 volumes تخلطيهم bien bien باش تدخل la couleur مع بعضها، ما تخرجلكش مبرقعه كيما نقولوا حنا بالعامية تاعنا، ما يخش فيها les traces. L'oxydant تخلطي ومن بعد تابليكي في شعرك normal. اللي شعرها ما فيهاش الشيب تبدا من تحت وتجي طالعه وتخلي la racine هي التالية، parce que la racine كاين عندها جذور تاع la racine تاعها تكون عندها نقولوا حنايا ساخنة، تخرج بالخف، عندها الحراره، درجه الحرارة تما تاعها عالية بزاف، ce qui fait تخرج لكم بالخف، على بها خلوها toujours في التالية. واللي فيها الشيب، surtout الشيب من القدام، غادي تبدا من القدام، ما فيهاش هذه، toujours نقولها في الفيديو تاعي. De pose تاعها من 30 الى 45 دقيقة، فوق 45 راكي غير تضيعي في الوقت، ما تكثريش فوق 45 دقيقة. كاين اللي تخرج لها في 15 دقيقة، كاين انا عندي les clientes في 15 دقيقة تخرج لهم بالخف، كاين اللي في 20، كل وحده و la nature تاع شعرها، وكل وحده والطريقة التركيبة تاع شعرها تاعها، حتى وحده ما تقارن شعرها بالاخر. كاين اللي تخرج لها هذه نفس ال couleur، كاين في الدار زوج يديروها خواتات، وحده تخرج لها شابه، وحده تخرج لها foncé. علاه؟ خاطر la nature تاعك نتيا ماشي كيما تاعها هي، صاي فهمتي؟ هذه هي la teinture، هذه هي قواعد تاع la teinture. درجه السحب تاعك ماشي كيما تاعها، درجه تاع ال naturel تاعك ماشي كيما تاعها، وهي رايحة مهما كانت افتح غادي تخرج لك افتح. خليها في شعرك مده قلنا من ربع ساعة حتى 45 دقيقة، يعني تخرج لها في ربع، كي تخرج لها في 30، اللي فهمتكم. هذه هي تخرج كيما الصورة كيما قلت لكم. هذا اللون نجمو نقولوه موكا، بكري ما كانش يقولها موكا، دوك ولاو يقولوه موكا، بدلوا له الاسم. هذا مكان يخرج بني فاتح مايل العسلي، يخرج شباب بزاف، la couleur راهي tendance وتجي على جميع انواع البشرة. ابليكوها وروحوا عندي في التعليق في الانستغرام قولوا لي كيفاش خرجت لكم. مرحبا بكم، اللي تهضر معايا اللي نجاوبها في الانستغرام، مرحبا بكم عندي استفسار. ما تنسوش تابونوا عندي في التيك توك، تعليق شباب، partage مع صحاباتكم وحباباتكم. نقول لكم تبقوا على خير، سلام.